ولدت في المملكة العربية السعودية. الأهل لهم هنا 57 سنة I was born and raised in Saudi Arabia. My parents been here more than 35 years. اتولدت في مكة في السعودية وتربيت فيها وعايشة. من مواليد المملكة العربية السعودية. أهلي صار لهم يمكن 42 سنة هنا في الغربة. مواليد السعودية ولنا تقريبا حوالي 57 عاما في السعودية. الزقني على ما يقولوا، يعني العاشرة الإثيوبيين هنا حيعرفوها صراحة. أكلة يعني من الآخر. طبعا أنت لازم تنتبه من أشياء، يعني الأكلة هذه عبارة عن فلفل وبصل، يعني الريحة تمسك في الجلد. لا تقول لي العربية العود أرجل يطير ما يشيل الريحة. لكن والله الأكلة مرة جبارة، الأكلة مرة حلوة. هي طقوس القهوة وجوها، جلسة البنة زي ما نسميها، وهذا ملتقى العائلة وملتقى الضيوف ورائحة البخور. بس أنه لازم نسوي سحابة كذا كبيرة من البخور. طبعا الجلسة تبدأ وتختم بالدعاء من كبار السن. أكيد الجبنة يعني شيء ضروري جدا في كل بيت أثيوبي في السعودية. بعد كل غدا دائما تحصل البنة على اليمين والبخور على اليسار. طبعا الجبنة معروف شكلها عند أخواننا السودانيين أكيد. الدابو موجود أكيد، الفشار من هنا. الدابو طبعا اللي ما يعرف الدابو هو شيء يشبه الكيك كده بصينية دائرية، لكن مرة ما هو كيك. لا حد يحسب الدابو كيك. نفس هرجة الماجي، تخش الثلاجة تحسب الماجي ده حلاوة ولا شيء كده أصفر لونه وحماس، بس مرة ما هو حلاوة. بس إنه شيء مهم جدا في الطقوس هذه. هي عادة غسل اليد للضيف أو حتى لكبار أهل البيت بعد الأكل، وهذه العادة من المبالغة في الكرم أو التدليل، لكنها عادة جميلة في نظري. I think most people would agree on this one that we like to drink coffee. Yes, exactly. We love to drink coffee all day, every day. هي عادة القرشة أو التلقيمة مثل ما احنا نقولها، وأعتقد أن الهدف منها هو الإيثار والاهتمام بالآخر. أيضا تعجبني جدا عادة مناداة كبار السن بصيغة الجمع من باب الاحترام. Is called Asida. Okay, I love Asida. It looks like a volcano, and in the middle of it, it's made of wheat. In the middle of it, there is some kind of butter. Okay, and you can add a little bit sauce. And on the side, this is my favorite one. So I would love to put a little bit honey, white honey, of course. هي الملابس التقليدية بكل أنواعها وتفاصيلها، لكل قبيلة نوع معين وستايل معين، للذكور وللإناث، وملابس مخصصة للمناسبات. ولما انت تعزم شخص او شخص يعزمك، المعزوم هذا لازم وهو رايح لبيت الشخص ياخذ معاه اغراض، يعني مثلا سفن، بيبسي، لبن. يعني تقدر تقول انه العازم معزوم، عازم يعزم، ما ادري الزبده. فزي كذا فيها لخبطه، بس انه ايش، فيها علوم. ما هو اجباري، بس انه في يعني علوم. العادات مهمة، أكيد العادات مهمة، بس هل كلها مهمة؟ هنا نقول أيوة ولا. العادات الإيجابية اللي تربط الفرد بهويته وثقافة أجداده وإرثهم الحضاري، خاصة المغتربين وأبنائهم، هنا العادات تكون مهمة والتقاليد تكون مهمة عشان الإنسان يعرف نفسه ويعرف هو من وين جاء. طبعا لازم تكون في، يعني في أي دولة تكون في عادات وتقاليد الواحد، حتى لو إنه يعني خرج من دولته يقدر يمارس العادات حقت أثيوبيا برا عشان يحس بالانتماء. العادات في رأيي هي امتدادات للبشر، لهوياتهم ولجذورهم، للذاكرة، للوطن وحتى للتاريخ. الطعم الأصلي، حتى الكشري اللي ناكله هنا مو زي اللي في مصر. الأكلات الهندية اللي ناكلها هنا مو زي اللي في الهند. هي عادة استخدام المجاز في الكلام. دائما ما يثير مخيلتي كمية المجازات والتشبيهات التي يستخدمها أهل اللغة الأثيوبية في الإشارة إلى موضوع ما بدون الإشارة إليه بشكل مباشر. We have a color for traditional clothes. I would love this traditional clothes to flourish in the market. ففي عادة لما تاكل مع ناس، مع جماعة كده،
شبعت من الأكل ما تقوم من الأكل. حبيبي تكي كده، شوف لك هرجة، سولف مع ده سولف مع ده كده، يدك وسخانة. أيوه، تستنى لين الكل يشبع بعدين تقوم. ما يميزنا كمواليد أو حتى كمغتربين هو فرصة الثراء الثقافي التي حصلنا عليها بحكم نشأتنا في بيئة تسمح لنا أن نجمع الأجمل من كل ثقافة. واللي قدامك قام، انت لحالك كده بقيت لحالك. هذه برضو من عادات اثيوبيا، ما لكم دخل.